معقول لأنه طفى كم ضوء من زينة الشارع يبعتوا وراه لنجم ليلة العيد ليصلحه؟ قديش ما بقى يعني لي هيدا العيد؟ بشرفك اطلعي حواليك وشوفي التعتير، وين شايفة كل هالبسط؟ بدي اياه يوقع على بنت مثله، طيبة ولذيذة وبنت عيلة وكل الصفات الحلوة فيها. فيك توقف تعطيني نصايح وتنتقدني استاذ مخيل؟ Sorry، مخيل؟ مخيل وبغنجوك مخول، هيدا سقفك، بس ما رح خليه يغلبني، ما رح فل من هون لو بدي موت. قديش بدك؟ أنا ما بنشرى. أنا اللي كنت عم جرب أعمله إني عم بدفع. لك أنت مين مفكرني؟ أنتم مفكرين إنه كل الناس بتنشرى؟